فيديو راح نستعرض مع بعض كيبورد ميكانيكي رخيص وكمان ماوس وايرلس. طبعا الكيبورد هذا باك لايت، عنده إضاءة خلفية وكمان مقاوم للماء وكمان مطلي بطبقة مقاومة للخدوش. الكيبورد الأحرف تبعته مقاومة للمسح، ما بتنمسح من كثرة الاستخدام زي الكيبوردات العادية. كمان هذا الكيبورد موفر للطاقة، لما احنا ما بنستخدمه بيطفي لحاله. بيحتوي الكيبورد ايضا على بطارية ليثيوم حتى تعطينا تجربة استخدام رائعة في الالعاب وفي برامج التصميم. لاحظوا هيك عندي العبوة من برا زي ما احنا شايفينها. لاحظوا عندي هنا هذا الرمز بمسحه عن طريق برنامج الكود، بيعطيني معلومات عن الماوس والكيبورد. لاحظوا هنا هاي صورة العبوة من الجهة الثانية. لاحظوا عندي هنا في فتحة جوا الكيبورد بقدر احط فيها الموبايل، وفتحة صغيرة ممكن احط فيها اي اشي انا بدي اياه. لاحظوا هنا في معلومات على العبوة. خليني اقرب لكم الصورة. لاحظوا عندي هنا System Requirements، ايش المتطلبات اللي بحتاجها حتى اشغل الكيبورد والماوس. لاحظوا بعدها عندي ايش محتويات العبوة. عندي هنا كاتب لي كيبورد، ماوس، وكمان كيبل للشحن، والبرودكت مانيوال دليل المستخدم. بحكي لي هنا الكيبورد هذا فيه بطارية 3000 mAh نوعها ليثيوم، وعندي هنا بطارية الماوس 800 mAh يعني 8 × 10 أمبير في الساعة. وعندي هنا الكفالة، مكفول الكيبورد والماوس لمدة سنة. بعديها عندي هون زي ما احنا شايفين اخر اشي مكتوب موقع شركة الكيبورد والماوس. لاحظوا هنا هذا الكود بمسحه بيعطيني معلومات عن الكيبورد والماوس. لاحظوا هون العبوة ايش عليها، السيريال نمبر تبع الماوس والكيبورد. لاحظوا عندي هنا بحكي لي انه بيشتغل على الوايرلس 2.4 جيجا هرتز. في ناس بيحكوا لها 2.4 جي، اختصار ل 2.4 جيجا هرتز. لاحظوا هنا اسم ماركة الكيبورد والماوس. لاحظوا الحين بدنا نشوف ايش جوات العبوة. هاي عندي الماوس، هاي عندي الكيبورد، وهاي عندي كمان هنا سلك الشحن. بعد ما فتحنا العبوة هذا هيك عندي شكل الكيبورد. لاحظوا انا هنا حطيت لزقات الاحرف بالعربي لانه هون الكيبورد هذا الاحرف تبعته بالانجليزي، ما في احرف بالعربي. لاحظوا عندي هون هاي المادة مقاومة للخدش والمي والغبار، اشي رهيب، بتخلي الكيبورد عندك يعمر عمر اطول. برضو هذا الكيبورد زي ما احنا شايفين ميكانيكال كيبورد. لاحظوا كيف الكبسات. في هذا الكيبورد زي ما احنا شايفين 10 كبسات ملتي ميديا، وكمان في ازرار الفانكشن. هاي هون فوق، هاي هون ازرار الفانكشن. زي ما احنا شايفين هون هاي الفتحة للموبايل، وممكن استخدمها لاي اشي بدي اياه. وهون زي ما احنا شايفين 3 فتحات صغار، وهون كمان فتحة بقدر احط فيها اي اشي بدي اياه. زي ما احنا شايفين هون عندنا شعار التنين فوق كبسات الاسهم. ولاحظوا هنا في عندي الإضاءة زي ما احنا شايفين. هاي هنا ختم الوكالة، بقدر ارفع هاي هنا هيك وبخليه رافع عن الطاولة بهاي الطريقة. شايفين كيف؟ زي ما احنا شايفين من هون من الامام في عنا زر تشغيل الكيبورد الاون والاوف، وجنبه عندي هنا فتحة اليو اس بي. خلينا نشوفها من قريب على الكاميرا. ما شاء الله المادة زي ما احنا شايفين هون المادة اشي رهيب. لاحظوا هون كيبورد خرافي للألعاب والتصميم، بيستحمل شغل كثير، اشي رهيب. وكمان الكبسات ميكانيكال
زي ما احنا شايفين. لاحظوا هون الفتحة بستطيع احط فيها الموبايل او اي اشي بدي اياه، وهذولا كمان فتحات اضافية بقدر احط فيهم اي اشي بدي اياه. زي ما احنا شايفين عندي هاي هي الماوس. هون في زر الدي بي اي، بتحكم في اعدادات الدي بي اي من هون 800 دي بي اي، 1200 دي بي اي، 2000 دي بي اي. وهون السكرول، وزي ما احنا شايفين هون عندي زرين على الجنب. ما شاء الله اشي رهيب. ولاحظوا عندي هون هاي هون الليزر، وهاي هون عندي قطعة الوايرلس اللي بشبكها في الكمبيوتر وبتشغل لي الماوس والكيبورد على الوايرلس. لاحظوا عندي هون كمان زر الباور، بشغل وبطفي الماوس من هون. هيني هيك شغلته. لاحظوا كيف ضوى عندي هون الشعار تبع التنين. فعلا ماوس رهيب. لاحظوا عندي هون هاي فتحة الشحن للماوس من الأمام. لاحظوا الحين بدي أشبك قطعة اليو اس بي في جهاز الكمبيوتر. الحين لاحظوا عندي أنا شغلت الكيبورد. لاحظوا كيف الأضواء تبعته ما شاء الله اشي رهيب. وهاي الماوس لاحظوا الحين كيف بتغير عندي الشعار. لاحظوا كيف ميكانيكال وكمان باك لايت. شوفوا كيف الإضاءة رهيبة. فعلا كيبورد رهيب، وسعره تقريبا $50، يعني اشي رهيب. ما شاء الله بتاخذ هذا الكيبورد تنساه عندك لفترات كبيرة. ولاحظوا الكيبورد هذا بعمر، عليه حماية ضد المي ما شاء الله. والباك لايت وشوفوا كيف بيعطي تجربة رائعة للمصممين والجيمرز. اشي رهيب. كيف تلاحظين من هون كيف الكبسات الميكانيكال من تحت كيف بتكون رافعة. كمان التصميم بيعطيك راحة أثناء الشغل، يعني ما شاء الله الإيدين ما بتعبوا أثناء العمل على جهاز الكمبيوتر. لاحظوا كيف هون عندي الإضاءة، كيف الكبسات ضاوية عندي. اشي رهيب، اشي بنفسجي واشي اخضر واشي اصفر. لاحظوا اشي رهيب. بدي افرجيكم الحين سر من اسرار هذا الكيبورد. لاحظوا الحين انا بدي اكبس على زر فانكشن. زي ما احنا شايفين هون بحط فانكشن، وبحط هون زر السهم للأعلى بعلي الإضاءة، وهون بحط زر السهم للأسفل بوطي الإضاءة. زي ما احنا شايفين هون هيك بعلي، وهون بوطي، وهون بكبس كمان هذا الزر بحط هيك. لاحظوا الألوان كيف صارت. وهون بكبس كمان فانكشن وبكبس على زر السهم اللي هون. لاحظوا كيف الألوان صارت متدرجة. لاحظوا هيك بتحكم بسرعة تدرج الألوان. زي ما احنا شايفين هذا هون شعار التنين في الوسط، وهي هون الماوس. زي ما احنا شايفين بيعطونا مع الكيبورد ماوس هدية. لاحظوا عندي هون شعار التنين. زي ما احنا شايفين بتغير اللون تبعه، اخضر، اصفر، احمر، ازرق. بيعطي تجربة حلوة اثناء الاستخدام. شوفوا الارتفاع كيف الكبسات مرفوعة من تحت، كيف عشان تعطيك تجربة وانت بتشتغل عليه. لاحظوا كيف الصوت، صوت الميكانيكال اشي رهيب. بتحس حالك فعلا انك شغال على كيبورد، بتريح ايديك ما بتتعب. هيك بنكون شفنا مواصفات الكيبورد والماوس من شركة سينمينج. طبعا مواصفات الكيبورد والماوس رهيبة زي ما شفنا. الكيبورد والماوس بدعموا حفظ الطاقة، يعني لما احنا ما بنستخدمهم بيطفوا، ولما احنا نرجع نشتغل على الكيبورد والماوس بضوا لحالهم. بالاضافة لهاي المواصفات بطارية الكيبورد والماوس
ليثيوم تدعم الشغل لفترات طويلة. وزي ما حكيت بنشتري الكيبورد بناخذ الماوس هدية معاه مجانا. طبعا الإضاءة في الكيبورد والماوس اشي رهيب زي ما شفنا، إضاءة متدرجة. وفجيتكم كمان سر من أسرار الكيبورد والماوس كيف نتحكم في تدرج الألوان. بتمنى يكون الفيديو عجبكم، لا تنسونا من الشير واللايك والسبسكرايب، واكتبوا لي آراءكم في خانة التعليقات، واستنوني إن شاء الله في الفيديوهات الجاية.